الو فرهود. اوه انا اسف. شايفني سامعني؟ والله كنت بتعشى قاعد. خلينا نشوف بركي طلع لي مفتاحين. طلع لي مفتاحين الله. من عندك حبيبي، مشكلة مش من عندي. طيب مش موجود الحكي هذا، مش موجود. كبستها مرة واحدة. دقيقة دقيقة كبست كبسة ال PS. اعطوني انا okay resume activity، resume activity. Fortnite party setting. Who can join? Friends, anyone. تحط anyone. خلص زبط زبط. Who can invite? All members. عم search منيح شكلك. بقول عم search. طب ليش كان يقدر شو اسمه كليبس يجي؟ اعمل هسه join انت. طب في واحد جا علي. تعرف ان انا قتلت حالي؟ عملت لك invite انا صح؟ اوه طلع مش شايفه. عملت لك invite انا صح؟ شكله في واحد انسحب من هون. اوه ابو الكركي، ابو الكركي جاي. ابو الكركي عمل لي invite. ابو الكركي yes of course. ابو الكركي يوسف. اجا صاحب هيك يا اخوان، full squad. يا هلا والله. هيك الحمامة فيه. ابو الكركي كيفك؟ والله كويس. Shit، معيش سيف. ايه شوف ال glitch، تعال شوف ال glitch. ايه في glitch، فوت عليه. هي هي شايفينه؟ في jellyfish. عم تعمل watch وين؟ شوف شوف في jellyfish تحت الارض. طب استنى شوي خلينا نشوف. وبقدر اشتري منها rift. لا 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 لا، انا دخلت عم تعمل loading. وانا من اول اللعبه باخر اللعبه وطلعت الهي عندي ال zone. سبحان الله، لا تخرج قبل تقول سبحان الله. شو ال glitch؟ فرجيني وينه؟ بس افرجيك اياه. شايفني؟ شوفه. وين؟ شايف هذا اللي تحت الارض ولا مش شايف؟ لا مو شايفه. في حدا تحت الارض بيجي عند البحر. لا انت هذا كان glitch يا معلم. لا انت مش شايفه، كان مستحيل تكون انت شايفه. لا شايفه، هي اقسم بالله حطيت انت على السلاح هذا ال mythic تبعك منططة. انت شفت اللي كنت اللي تحت الارض؟ في حدا تحت الارض؟ على الخريطة شفته تحت على الخريطة، ده شيء زي مو حاله. ايه بابا يمينك. بوت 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 بوت. جرب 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 نفسك عليه، جرب نفسك عليه. ال grappler، جرب عليه ال grappler. فعليا هذا احسن سلاح للبوتات. شو قصدك يعني كركي bot؟ في واحد. شو قصدك كركي bot يعني يا مناصير؟ في واحد هون شايف؟ طلع طلع طلع. وينه؟ وينه؟ ايوه ايوه وحش حركته خلاص مات. ايه bot bot bot. مش bot حقيقي يا عم. لا bot. بالعالم صار نادي حدا على الفاضي. مناصير تفضل عندنا اليوم. ما عندوش شايف الكلب؟ مناصير تفضل. احسن شيء ممكن يصير معي؟ ايه في سلاح exotic. بعرف بس هذا shotgun الغبي. كيف عرفت؟ لانه بيخزي. تركينه اكيد بيخزي. الله وراه الشاشة المعاق، عرفته؟ على فكرة هذا مش بيخزي، هذا كويس سلاح. اقول ما استخدمه. وين رايح؟ وين رايح؟ اول شيء اعطيني طلق، ثاني شيء سمعنا. نعم، هذا ليش الكلب؟ لا مربع. اطلع اطلع. شوف اسمع كمان شو جاي. okay ماشي. شو راح اموت انا هيك يعني؟ عنك من سلاح غبي. شو سلاح الحمار هذا. مستحيل، انا فزت اللعبة يا ربو. ساعة بحاول بلاقي طريقة اقفل من ال zone، لقيت حالي عند اخر واحد انا مش عارف.